السلام عليكم أزول في الأول، مرحبا بكم في قناة الطبخ والتجميل مع نصيرة. نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم أخواتي المشاهدين راح ندير لكم خضرة راح نطيبوها داخل كيس الشواء، إذا كما تشوفوا هنا في الصورة، إذا دون استعمال ولا أي نقطة من الماء. إذا راح نستعمل فقط خضروات ولحم الدجاج اللي راح نتبلوه ايضا. اذا كما تشوفوا هنا في الصوره عندي اكياس تاع الشواء، اذا راح نستعمل 2 اكياس تاع شواء. راح نقسم الكميه تاعي الى نصفين لان الكميه راح تكون كبيره. اذا هنا راح نستعمل 2 اكياس تاع شواء. اذا نروحوا لطريقه التحضير والمقادير. اذا هنا كما تشوفوا عندي اطراف تاع لحم الدجاج بعد ما غسلته جيدا، اذا راح نتبلوه. عندي ايضا حبه تاع بصل مسكرفجه، حبه تاع فلفل اخضر مقطع الى قطع صغيره، حبه تاع الجزر مسكرفجه ولا الزروديه. عندي ايضا 3 سنين تاع ثوم مسكرفج. عندي ايضا حبه تاع جريوات او كوسه مقطعه الى قطع بهذا الشكل. عندي ايضا حبه تاع طماطم مسكرفجه تكون متوسطه، كذلك بالنسبه للبصل تكون حبه متوسطه. عندي ايضا بطاطا، اذا كما تشوفوا استعملت حسب افراد العائله مقطعه الى قطع دائريه بهذا الشكل. عندي التوابل، اذا هنا عندي الزعتره، عندي ايضا توابل الدجاج، شويه تاع توابل الدجاج، شويه تاع كركم، شويه تاع راس الحانوت، شويه تاع فلفل عكري، وشويه تاع الكمون، شويه تاع الزنجبيل بودره، وايضا شويه تاع فلفل اسود، وايضا الملح وربع مغارف تاع الزيت. اذا اول شيء راح نقوم بتتبيل الدجاج، اطراف تاع لحم الدجاج. اذا هنا نحط الملح، عندي حوالي نص مغرف كبيره تاع الملح. نضيف التوابل، نضيف ايضا 3 سنين تاع الثوم مرحي. اذا هنا تتبيله الدجاج يمكن تحضريها من قبل. اذا تحطي الدجاج تاعك في التتبيله باش يتشرب مليح من هذاك نكهه التوابل. اذا راح تغطيه وتحطيه في الثلاجه مده ساعه الى ساعتين باش يتشرب من نكهه التوابل جيدا. اذا كما تشوفوا هنا ضفت حبه تاع بصل مسكرفجه وحبه تاع طماطم ايضا مسكرفجه، ضفت 4 مغارف تاع الزيت. اذا راح نخلط كامل لحم الدجاج مع التوابل والبصل والثوم والطماطم مسكرفجه. اذا نخلطهم جيدا. اذا هنا راح نضيف مغرف كبيره تاع الطماطم الصبراء ايضا. اذا هنا نسيت الطماطم الصبراء، اذا راح نضيف مغرف كبيره تاع طماطم الصبراء كما تشوفوا هنا في الصوره. اذا نخلط كل شيء جيدا. اذا نخلط كل شيء حتى تندمج التوابل مع البصل والثوم والطماطم ايضا والطماطم الصبراء. اذا هاوليك بعد ما خلطهم جيدا، اذا راح نغطيه ببلاستيك غذائي ونحطه في الثلاجه على الاقل مده ساعه الى ساعتين. اذا انا خليته مده ساعه في الثلاجه. اذا هنايا راح نحي اطراف تاع اللحم تاع الدجاج بعد ما خليته داخل التتبيله مده ساعه. اذا نحي اطراف تاع لحم الدجاج، وهذيك التتبيله اللي تبقى لي راح نستعمل فيها، نحط فيها كامل الخضروات فيها. اذا راح نحط البطاطا والكورجيت او الكوسه او الجريوات، ايضا نحطوا ايضا الحبه تاع الجزر المسكرفجه وحبه تاع فلفل الخضراء. اذا هنا حطيت البطاطا مقطعه الى قطع دائريه في هذيك التتبيله. ضفت حبه تاع الفلفل الاخضر، ضفت حبه تاع زروديه مسكرفجه، حبه تاع فلفل اخضر مقطعه ايضا الى قطع صغيره، وحبه تاع الكوسه او الجريوات مقطعه الى قطع بهذا الشكل.
اذا هنا رجعت كل شيء حطيته في الاناء الاخر. اذا هنا الاناء هذاك صغير، الوعاء هذاك صغير، اذا حطيتهم في الوعاء الاخر باش نخلطهم جيدا. اذا راح نخلط كامل الخضروات بهذا الشكل. اذا هنا نستعمل يدية باش نخلطهم جيدا وندخل التتبيله جيدا في الخضروات. اذا صدقوني هذه الوصفه تجي بزاف بنينه، خطيره في البنه. اذا ان شاء الله راح تجربوها وتنال اعجابكم، وتحطونا آراءكم في التعليقات. اذا هنا بعد ما خلطت جيدا الخضروات داخل التتبيله تاع اللي حضرناها من قبل، اللي تبلنا بها الدجاج، والكميه اللي تبقات لي حطيت فيها الخضروات ايضا باش نتبلهم ايضا مع التتبيله. اذا هنا راح ناخذ كميه نحطها في كيس تاع الشواء. اذا هنا الكميه لا كونتيتي راهي كبيره، راه كميه كبيره. اذا راح نقسم الكميه الى نصفين. اذا نحط نصف الكميه داخل كيس شواء، ونزيد ايضا كيس شواء واحد اخر. اذا راح نستعمل زوج اكياس تاع شواء. اذا هنا بعد ما حطيت الخضروات راح نضيف اطراف تاع لحم الدجاج داخل كيس الشواء ايضا بهذه الطريقه. اذا هنا كملت الكيس الشواء الاول، اذا عمرته. دوك نضيفوا الكيس الشواء الثاني، راح نعمره ايضا بالخضر ونضيف له ايضا اطراف تاع لحم الدجاج. اذا هنا قسمت الكميه الى نصفين، استعملت زوج اكياس شواء لان الكميه كبيره، ما راحش نحطها في كيس شواء واحد. اذا هاوليك بعد ما عمرتهم كامل في زوج. اذا هنا راح نغلقهم جيدا بهذه الطريقه. اذا راح ناخذ خيط من كيس الشواء اللي يجوا في كيس الشواء هذوك. اذا نغلقوهم بهذه الطريقه كما تشوفوا هنا في الصوره، ونسقموهم بهذه الطريقه. نوزع الكميه بالتساوي داخل كيس الشواء بهذه الطريقه. ثم ناخذ ان كوردون ونثقب كامل كيس الشواء بهذه الطريقه باش يخرج هذاك النفس من الداخل، باش ما تتنفخش في الفرن. اذا هاوليك بعد ما ثقبتهم كامل بعود، بعد ما ثقبتهم كامل بالكوردون، اذا راح نحطهم في البيركس بهذه الطريقه. اذا نحط اكياس الشواء داخل صينيه زجاج او البيركس بهذه الطريقه. والفرن لازم يكون شاعل على 200 درجه. اذا انا شعلت الفرن من التحت ومن الفوق في نفس الوقت، ودخلت الصينيه تاعي لمده ساعه كامله. اذا هنا كما تشوفوا ما حطيناش الماء، اذا بدون ماء. اذا دخلت الكيس الشواء الى الفرن بعد ما طاب. اذا كما تشوفوا هنا في الصوره نحيت الاكياس تاع الشواء اذا بعد مرور ساعه كامله. اذا نحيتها من الفرن. اذا راح نفرغ البطاطا اللي طيبناها في اكياس الشواء داخل، نحطوها في صحن التقديم بهذه الطريقه كما تشوفوا في الصوره. اذا نحي اكياس الشواء ونفرغ البطاطا ولا الخضروات تاعنا في صحن التقديم بهذه الطريقه. اذا نضيفوا الكيس الثاني ايضا، الكيس الثاني تاع الشواء نحلو بهذه الطريقه، نقطعوه ثم نفرغ الخضروات تاعنا في صحن التقديم. اذا صدقوني هذه الوصفه تجي بزاف بنينه رائعه جدا. اذا ان شاء الله تجربوها. اذا هاوليك الخضروات تاعنا بعد ما طابوا. اذا هنا هايلك اطراف تاع اللحم الدجاج. اذا حطيتها في الصحن التقديم بهذه الطريقه مع الخضروات اللي طيبتها في كيس الشواء.
اذا قدمته بهذه الطريقه، اذا ان شاء الله راح تنال اعجابكم. اذا شوفوا البطاطا تاعنا كيفاش جات، اذا جت رائعه في البنه، خاصه تشربت من هذيك التوابل. نفس الشيء بالنسبه للدجاج ايضا تشرب من هذيك التوابل. اذا صدقوني الوصفه رائعه جدا وبنينه بزاف بزاف. ان شاء الله تجربوها وتحطونا ارائكم في التعليقات. اذا ما عليكم سوى الاشتراك في قناتي واقتراع الجرس لكي يصلكم كل جديد، وبارطاجيو للماكسيموم باش يستفادوا الاخرين. واذا اعجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لي جيم تشجيعا لي على المواصله، وباش الفيديو تاعي يطلع باش يشوفوه عدد كبير من المشاهدين. اذا نشكركم على حسن المتابعه والاصغاء. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.